السلام عليكم. وصفتي النهاردة صينية بطاطس محشية لحمة مفرومة. طبعا صينية البطاطس دي من الأكلات الجميلة اللي بتكون حلوة كده في العزومات، وكمان معظمنا بيحبها. هعملها النهاردة بطريقة جميلة جدا وكمان طعم حلو. يلا مع بعض نسمي الله ونشوف طريقتنا ايه. أول حاجة هبدأ أعملها عصاج اللحمة. معايا حوالي نص كيلو لحمة مفرومة، ومعايا بصلة كبيرة متقطعة، وفلفل الوان اخضر واحمر واصفر، تقدروا تستخدموا كمان فلفل اخضر بس مفيش مشكله. ومعايا البهارات هنا، معايا خليط من الملح والفلفل والكزبره وذره من الحبهان. انا بحب دايما احط الحبهان في اللحوم. هجيب طاسه واحط معلقه سمنه، وبعدين بحط البصل. عملت قبل كده العصاج معاكم، بس حطيت اللحمه الاول وبعدين حطيت البصل. انا هنا كنت مستعجله فكنت عايزه احمر البصله كده، وبعدين برضو انا هحط اللحمة في النص يعني، وهديها صدمة برضو وهقلبها يعني. بقلب البصلة كده لغاية ما تدبل معايا وتبقى بالشكل ده. هوسع كده واخلي مكان في النص عشان انزل باللحمة المفرومة عليه. بقلب اللحمة كده مع البصلة، بدخلهم في بعض. بالنسبة للبهارات انا حطيت معلقة من خليط الملح والفلفل والكزبرة في الاول مع البصلة. في العصاج انا مش بحب احط بهارات كتير فيه عشان طبعا يظهر طعم اللحمة اكتر. يعني انا بحط بس ملح وفلفل وكزبرة، واحط شوية كده من الحبهان. مش بحب احط بهارات كتير مع اللحمة عشان طبعا ما يغيرش طعمها بالذات في العصاج. بحب اكتر البصل مع العصاج اللحمة بيدي طعم حلو جدا. ودلوقتي حطيت الفلفل بعد ما اللحمة كده دبلت معايا وقربت تستوي. حطيت لها الفلفل وبهدي النار عليها لغاية ما يستوي، وبتبقى معايا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ودلوقتي بحضر للصلصة. هحط برضو معلقة سمنة. السمنة دي مختلفة عن السمنة اللي انا حطيتها في العصاج. سمنة العصاج كانت سمنة جاموسي، دي سمنة بقري. قلت اغير كده في السمنة. ودلوقتي حطيت معلقة، وحطيت كمان معلقة توم مفروم كبيرة، وهحط كمان رشة كده من الملح والفلفل والكزبرة. انا مش بحمر التومة خالص، يعني يا دوب كده بس بتصفر معايا. وبعدين بحط لها الطماطم. معايا هنا حوالي 4 طماطمات كبار. بعد ما بعصرهم بنزل على التومة كده، وبسيبهم ياخدوا يدوا كده مع بعض. وبهدي النار عليها كده لغاية ما تتسبك معايا، وبغطي الحلة. هي الصلصة بس مكوناتها توم وطماطم بس كده وملح وفلفل وكزبرة، مفيش حاجة تاني. وبروح احمر البطاطس. البطاطس هنا اللي هحمرها دي بطاطس تحمير. في طبعا نوعين من البطاطس، في بطاطس تحمير وفي بطاطس تاني اللي هي بتاعت الطبيخ. لو انا هستخدم البطاطس اللي هي بتاعت الطبيخ، ساعات انا بحطها كده من غير ما احمرها. بس دي طبعا عشان البطاطس اصلا تحمير، فانا لو حطيتها وحشيتها كده على طول هتبقى معايا ناشفة ومش هتبقى طرية. عشان كده انا حمرتها في الاول. ودلوقتي هبدأ احشي البطاطس. انا كنت بحشيها كده بالمعلقة، حسيت ان انا مش واخدة راحتي فحشيتها بايدي. حطيت باللحمة كده المفرومة وقعدت احشي كده البطاطس. التقوير اللي من تحت ده اللي هو بتاع البطاطس، طبعا بعد ما قورتها ممكن تقلوها وتاكلوها كده عادي، مش لازم ترصوها كده في الصينيه. بس بصراحه انا لما باجي احطها كده في الصينيه، التقوير اللي من تحت ده بيدي طعم جميل خالص مع الصوص كده بيتشرب من الصوص. لو ملاحظين وانا بحشي البطاطس كده باللحمه، هتلاقوا في لحمه بتنزل مني على التقوير اللي من تحت ده، فبسيبها مش بشيلها لان كده كده بتتاكل. عايزه اقول لكم التقوير ده مع اللحمه والصوص لما بينزل عليه بيبقى طعمه بصراحه احلى من البطاطس نفسها. ودلوقتي بحشي كده البطاطس كلها. زي ما قلت لكم كمان البطاطس لما بتكون بطاطس تحمير اصلا لازم نحمرها قبل ما نحشيها. لكن لو بطاطس طبيخ في اوقات كتير انا مش بحمرها، عادي بقورها كده وبحشيها على طول. بس طبعا بكتر الصوص اكتر من كده، عشان طبعا دي بطاطس طبيخ فمحتاجه ان انا احط لها طماطم كتير.
عشان تشرب منها وتستوي. وانا بحشي البطاطس كده باللحمه، لو ملاحظين كمان اللحمه بتقع مني من تحت لاني انا مش مقوره البطاطس كويس. دايما لما بقور بطاطس او اي خضار بصراحه مش بتتقور معايا كويس. اعترف بفشلي في التقوير، بس برضو بتطلع معايا مظبوطه. يعني هي صح مش متقوره كويس، بس انا برصها كده في الصينيه واقفه على التقوير اللي هو من تحت ده. بس طبعا لما بتستوي بتبقى اللحمة عادي من جوه زي ما هي، لان انا بكون رصاهم كده رصة وهي من فوق، فعادي مفيش مشكلة خالص. اللحمة بتكون زي ما هي من جوه، مش بتنزل ولا حاجة. لكن زي ما انتوا شايفين كده اللحمة اللي بتقع مني في الحشو في الصينية من تحت دي انا بسيبها زي ما عرفتكم ان هي بتتاكل طبعا وطعمها بيبقى جميل جدا. بعد ما بحشي البطاطس كلها وارصها كده في الصينية، بجيب الصوص اللي انا عملته وبحطه كده عليها. انا حسيت الصوص اللي انا بحطه كده حسيته تقيل شويه، فجيت في الاخر كده زودت له شويه شوربه كانت عندي. ممكن كمان نخففها بميه مفيش مشكله. بعد ما حشيت البطاطس كلها فضل معايا كمان عصاج من النص كيلو. طبعا العصاج اللي بيفضل معايا بحطه كده في علبه وفي الفريزر، وبستخدمه في اي معجنات بيتزا اي حاجه تاني بعمله بيها. وده شكلها بعد ما خرجت من الفرن. بالنسبة للفرن انا حطيتها على درجة حرارة 200. هتقعد في الفرن لغاية ما تستوي كده وتنشف معايا، يعني هتقعد حوالي من تلت لنص ساعة على حسب الفرن طبعا. زي ما انتوا شايفين انا عاملة معاها كمان رز بالشعرية كده. هي الاكلة دي حلوة جدا بالرز كده معاها، ومعاها سلطة ومخلل. هي كده وجبة كاملة متكاملة. انا ما بحبش اكتر اصناف كتير في الغدا، يعني هي وجبة واحدة بس كده او 2 بالكتير. ودي شكل البطاطس كده لما فتحتها مع الرز، طعمها جميل جدا. جربوا الوصفة وقوليلي رأيكم ايه في التعليقات. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير. واختم الفيديو بدعاء: اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.